مرحبا حبايبي، شلونكم؟ اليوم جبت لكم طريقة مقبلات التركية اللي راح تفيدنا في فصل الصيف. والمكونات مالتها عندنا هنا افطر، وعندنا نص ليمونة، وعندنا ثوم مهروس، وعندنا كراث او بصل اخضر، وعندنا لبن او روبة. نخفق هنا اللبن ونضيف الكراث بعد ما ثرمته ناعم، ونضيف الليمون ونضيف الثوم. وهنا خليت الطاوة على النار، راح اضيف زيت زيتون. وهنا عندي بصل مقطع، وبعد ما يتحمص شوي عندي البصل اضيف الافطر واضيف عليه الكراث. طبعا حبايبي تقدرون تاكلوها ويتمن شعرية، هم كلش طيبة. وهذا شكلها النهائي. اتمنى تعجبكم هذه المقبلات، وألف عافية، ولا تنسون الاشتراك بالقناة.